السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زامبيدونس كومبلكس. اول حاجه غادي نشوفوا لا ديريفي ديال غروندور كومبلكس. ديما كنطيح في لا ديريفي خصنا نعرفوا كيفاش نبوزيو واحد لا غروندور كومبلكس. ناخذوا مثلا واحد الكورون كومبلكس اي دو تي هي اي ماكس اكسبونونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونونسيال جي في. بارفوا كنطيحو انا تيطيحنا شي ديريفي مثلا، نحاولو نديريفيو شنو تعطينا، ناخدو واحد الكونكلوزيون في الاخر ديال اي كومبلكس هي الديريفي ديال اش ديال اي ماكس ليكسبونونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونونسيال جي في. اي ماكس تخرج لنا من الديريفي، ليكسبونونسيال جي في نو ديبون با دو طون غتخرج لنا من الديريفي. الديريفي ديال ليكسبونونسيال جي اوميغا تي هو جي اوميغا فوا ليكسبونونسيال ديال جي اوميغا تي. لاحظ معايا شنو ولا عندي جي اوميغا ياك فوا اي ماكس ليكسبونونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونونسيال جي في. شنو طاحت عندي؟ رجعت لا غروندور كومبلكس اللي ديفينيت في الاول اي ماكس اكسبونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونسيال في. ولكن ملي ديريفيت بانت لي واحد جي اوميغا تمولتيبليات. شنو نقدر نقول على ان ديريفي ديال واحد لا غروندور كومبلكس كيلكو سوا لا غروندور كومبلكس راه هي كنمولتيبليي لا غروندور كومبلكس بار جي اوميغا. فينالمون شنو نقدر نقول على ان الا عندي دي سور دي تي ليكيفالون ديالها اوتوماتيكمون هي نمولتيبليي لا غروندور كومبلكس او لا لامبليتود كومبلكس بار جي اوميغا. ولا عندي الديريفي الثاني دي كاري سور دي تي ليكيفالون ديالها جي اوميغا كار. لاحظ معايا مثلا كون كنا نخدمو بلا تريغونومتري وعندنا سيركوي تروازيام اوردر ديريفي 3 ديال شي غروندور بقينا تماك ما نقدرش اصلا نحلو ليكواسيون ديفيرونسيال تروازيام اوردر، صعيب باش نحلوها. الا خدمت بلا نوطاسيون كومبلكس يكون عندي ديريفي ان غنعوضو بالجي اوميغا لا بويسونس ان. هذه من جهه. من جهه ثانيه غادي نشوفو لي زامبيدونس كومبلكس. ناخدو بعدا لو كا ديال لا بوبين. لا بوبين كيدوز فيها واحد لو كورون اي دو تي واحد لا طونسيون اي دو تي. العلاقه بين لا طونسيون و لو كورون اللي دايز لا بوبين كيف ما شفنا وكيف ما ديمونطرينا هي ال دي اي دو تي سور دي تي. عوض قلنا ما نخدمو بلي كورون انستونطاني لي فالور انستونطاني غادي نخدمو بلي كورون او لا نوطاسيون كومبلكس. دونك اي دو تي غنحاول نكتبها هي اي ماكس ليكسبونونسيال جي في فوا ليكسبونونسيال جي اوميغا تي نديرو في اي و يو دو تي هي يو ماكس ليكسبونونسيال جي في يو فوا ليكسبونونسيال جي اوميغا ياك. من بعد اش غنديرو غادي نعوضوها. اش اللي عندنا يو دو تي هي باش ما نعاودوش الكتابه شنو قلنا حنا كنا ديفينينا ان هذه هي لي زامبليتود كومبلكس. انا دابا غير كنعاود غير كنكتبها باش يبان لكم باش ما نجيش نحط اي كبيره. راه بامكاني هاد اي راه تتساوي ايضا هاد اي كومبلكس اي ماكس اولا اي لامبليتود كومبلكس ليكسبونسيال جي اوميغا تي و يو هي يو ليكسبونسيال جي اوميغا تي. عاد افيك هاد اي راه هي اي ماكس ليكسبونسيال جي في وهاد يو هي يو ماكس ليكسبونسيال جي في يو. داكوغ. دابا انا تنوضحها تنبين داكشي باش كنعاود اشاك فوا كنعاود نكتبها ماشي مشكل. دونك غادي نعوض كل غروندور. دابا غادي نخدم لي غروندور كومبلكس يعني هنا دي كومبلكس وهادي كومبلكس. نحط يو كومبلكس ديالي شحال تتساوي وهي يو ماكس l'exponentielle g في u fois l'exponentielle g oméga t égale L dérivé sur dt ديال i max l'exponentielle g في i
fois l'exponentielle G oméga T. D'accord? Donc, il y a U max, l'exponentielle G phi U, fois l'exponentielle G oméga T. هذه نديريفي هي L I max l'exponentielle G phi I fois G oméga fois l'exponentielle G oméga T. هادشي باش كنقول لكم كنبقاو نخدموا بلي زومبليتود كومبلكس توجور كنبقى نسامبليفي بهاد l'exponentielle G oméga T. غادي نسامبليفي بالإكسبونسيال G oméga T والإكسبونسيال G oméga T. شنو غادي تبقى لي هنا؟ غادي تبقى لي U max l'exponentielle G phi U égale L fois I max fois l'exponentielle G phi I fois G oméga. مزيان. شنو حطينا هذه؟ U max l'exponentielle G phi U. هذه هي U complexe, l'amplitude complexe. Voilà, l'amplitude de la tension complexe, on va dire l'amplitude de le courant complexe. I max l'exponentielle G phi I. I max l'exponentielle G phi I. Donc, on va dire, il y a U égale G, G oméga L fois I max exponentielle G في I هي I. وهذا كيتسمى هو la loi d'Ohm complexe. La tension égale le courant fois واحد le coefficient de proportionnalité. هنا مني جات l'impédance ديال la bobine avec نديرو U complexe égale Z complexe fois I complexe avec Z سميوها l'impédance ولا la réactance inductive ديال la bobine هي G oméga L. d'accord. وهذه هي اللي كنبقاو نخدمو بها في كاع لي سيركل ملي كنلقاو لا بوبين في ريجيم سينوسويدال ما نطيحوش كاع في لي ديريفي غنبقاو نخدمو ديريكت جي ال اوميغا. بحال مثلا بحال هادي نعطيكم مثال باش توضح الفكره. مثلا داك لو سيركل اللي كان عندنا هذا عندنا او كومبلكس قلنا اي كومبلكس ار ياك. هنا عندنا جي حيت هي دابا لوا دوم نورمالمون ديزا واحد لو كورون اي وهي لا فالور ديال لا رياكتونس اندكتيف ديالها مانتونو هي جي ال اوميغا. دونك انا ملي غادي ندير لوا دوم ديالي اش غندير؟ او كومبلكس ايكال ار فوا اي كومبلكس بلس جي ال اوميغا فوا اي كومبلكس. انا شنو باغي؟ باغي اي غادي نفاكتوريزي ب اي دونك هي ار بلس جي ال اوميغا فوا اي كومبلكس. انا باغي لا فالور ديال اي دونك اي هي او كومبلكس سور R plus G L oméga. ساليت صافي. بغيت اي ماكس غنحسب لو موديول دونك هي او سور راسين كاري ديال ار كاري بلس ال اوميغا تو كاري. بغيت لا فاز في اي هي لارغيمون ديال هادشي هذا. لارغيمون ديال او هي زيرو هي موان لارغيمون ديال ار بلس جي ال اوميغا هي موان لارك طونجونت ديال لا بارتي ايماجينير ال اوميغا سور ار. الشيما كاين لا باش ديال 15 ثانيه راك ساليتي. اذا هادشي علاش حنا كنحاولوا نوضحوا باش داكشي درنا ديك الخدمه كامله ديال فيديو فيه 40 دقيقه باش نديتيرمينو ليكواسيون ديفيرونسيال ونانجيكتيو لا سوليسيون تماك ونكالكول تريغونومتري. علاش؟ باش نبينو لامبورطونس ديال لا نوتاسيون كومبلكس كيفاش كتخدم. ماشي مشكل دابا كنحاول نبين لكم منين جا داكشي. ملي غنساليو هادشي كامل غندير واحد الفيديو ان شاء الله غادي ريزومي فيه هادشي كامل. صدعوش راسكم اللي فهمتوها دابا وشديتوها مزيان تبارك الله. ما شديتوش حاول تعاود لا فيديو تبع مزيان. ما شديتيش كاع في الاخر غندير واحد ريزومي اون جينيرال المهم كيفاش غتخدم. بطبيعه الحال غادي يكونوا تمارين. دونك هادي هي لامبيدونس ديال لا بوبين. نشوفوا الثاني نشوفوا الكوندونساتور. الكوندونساتور حنا كنعرفوه واحد الكورون. قلنا نبقاو نخدمو دابا بلي كورون كومبلكس نتعاودو شويه نخدمو. اتونسيون يو كومبلكس. كنعرفو حنا على ان طونسيون او بور الكوندونساتور اولا لو كورون عفوا le courant I de T complexe égale C D de U T sur dt. نعاودو ديفينيو هادشي هذا ماشي مشكل. لو كورون I de T هي
اي ماكس ولا نديروها نيش اي ليكسبونسيال جي في اي والطونسيون بور الكوندونساتور هي لومبليتود كومبلكس هي U في l'exponentielle G في U avec نعاودو نديفينيو هاد I كومبلكس هي I max l'exponentielle G في I و U كومبلكس هي U max l'exponentielle G في U داكوغ دونك غادي نحاول نشدو هادشي ونانجيكتيو هنايا غادي تولي لنا هادي هي I max ولا لومبليتود كومبلكس فوا G عفوا هنايا جي اوميغا جي اوميغا تي عرفت هنا جي اوميغا تي هنا جي اوميغا تي جينا عندنا جي في نورمالمون خصها تكون اي ماكس فوا ليكسبونسيال جي اوميغا تي فوا ليكسبونسيال في هادي هنا ليكسبونسيال جي في دونك هاديك ليكسبونسيال جي اوميغا تي اذا قلنا هنا ليكسبونسيال جي اوميغا تي ايكال سي ديريفي ديال يو كومبلكس هي يو l'exponentielle G oméga T. قلنا هاد l'amplitude complexe ne dépend pas du temps automatiquement غادي تخرج من الديريفي دي سي سي فوا U dérivée G oméga fois l'exponentielle G oméga T égale I l'exponentielle G oméga T. Toujours كنسامبليفي G oméga l'exponentielle G oméga T. غتبقى عندي le courant ou l'amplitude complexe égale C fois U complexe G oméga. Normalement, la loi d'Ohm complexe, alors la loi d'Ohm en général, c'est la tension égale à le coefficient de proportionnalité fois le courant. Donc la tension complexe, c'est U égale 1 sur GC oméga fois I. Ou هنا جات هنا la tension égale à l'impédance complexe fois le courant complexe avec l'impédance complexe ديال le condensateur il y a 1 sur GC oméga bien sûr oméga est de par pulsation وهنا منين جات l'impédance ديال le condensateur il y a 1 sur GC oméga donc دابا فاش ينفعنا هذا الشيء هذا مثلا عندي خدام لقيت شي سيركوي مثلا هاد لاتونسيون هنا اول حاجه مابقاش نخدم باش ناناليزي لو سيركوي هذا الا عندي لو جينيراتور دو طونسيون سينوسويتال غادي نخدم ديريكتومون لي زامبليتود كومبلكس بالنسبه لابوبين كنعوضها بواحد لا ريزيستانس او لامبيدونس كومبلكس ديالها جي ال اوميغا و لو كوندونساتور هي 1 سور جي سي اوميغا يعني الا عندي هنا واحد بغيت ندير الوادون او ايغال هادشي كامل اون سيري نورمالمون هي ار فوا اي كومبلكس بلس جي ال اوميغا فوا اي كومبلكس بلس 1 سور جي سي اوميغا فوا اي كومبلكس بغيت نعرف لو كورون دابا بغيت نعرف لو كورون هذا راه سيركوي دوزيام اوردر الا غنفاكتوريزي باس بقى لي ار بلس جي ال اوميغا بلس 1 سور جي سي اوميغا donc le courant il y a E sur R plus GL oméga plus 1 sur GC oméga اللي هي E نطلع هاد الجي الفوق ونفاكتوريزي بها غير هاد الجي اللي كاين هنا غادي الا طلعت هنا غتولي موان جي بحال ملتيبليت في الجي الفوق والجي حتى غتولي عندي R plus G facteur de L oméga moins 1 sur C oméga بغيت لامبليتود ديال الكورون ساهله لو موديول ديال اي هو لو موديول ديال او هو او الا كان هذا هو الاوريجين دي فاز راه هي او هذه او كومبلكس وهنا لو موديول ديالها هي الغاسين كاري ديال لا بارتي هي الاو كاري هي ار كاري بلس لا بارتي ايماجينال او كاري هي ال اوميغا موان 1 سور سي اوميغا ندير ابليكاسيون نيميريك نلقى لا فالور ديال لو كورون لا ميم شوز بور لا فاز هذا راه ماشي تمرين هذا راه باش يبان لكم لامبورطونس ديال لي زامبيدونس كومبلكس بقاتنا حاجه وحده هي لامبيدونس كومبلكس ديال لا ريزيستانس نورمالمون حنا كنعرفوا كاملين بلي لامبيدونس ديال لا ريزيستانس راه هي ار زد ار راه هي ار ولكن غنديمونطريو عليها حتى هي
بالنسبه للامبيدونس ديال لا ريزيستانس الا خدينا واحد لا ريزيستانس ديال لا ريزيستانس توجور كنخدمو بلي كورون كومبلكس. دابا نحاولو نكونو ولفنا خدمه U de T هي R fois I de T. هذا كنعرفو الوضع. نحطو لي زومبليتود كومبلكس ديال اولا لي لوطاسيون كومبلكس ديالنا هي I fois l'exponentielle G oméga T U de T U max l'exponentielle G oméga T. انجيكتيو هادشي هنايا غادي يبقى عندنا هي U هي U max. لا علاش ما درت هنا راه l'amplitude complexe. وكتبقى عندنا l'amplitude complexe exponentielle G oméga T égale R fois I complexe هي I complexe exponentielle G oméga T. غادي نسامبليفي l'exponentielle G oméga T l'exponentielle G oméga T غتبقى عندي U complexe هي R fois I complexe. Donc U complexe هي Z R complexe fois I avec ZR l'impédance complexe ديال la résistance هي la résistance نفسها. دونك هادشي اللي كاين فين كيخص لي زامبيدونس. في الفيديو الجاي مبغيتش نطول، في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا نوسيون ديال ديفازاج، مثلا علاش لا بوبين كدير لنا واحد لو ديفازاج ديال بين لو كورون لا طونسيون بي سور 2، ياك علاش في لو كوندونساتور كتكون لا طونسيون اون روتار بارابور الكورون دي بي سور 2، علاش بالضبط بي سور 2 ماشي شي اونغل واحد اخر. هادشي نشوفو ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم.